وسلطان تعالى عن سمة الحدوث وشين العيوب شانه سبحانه فهو راحم الخلق ورحمن نحمده على أياديه حمدا يقترن به رضوان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى الله تكلان أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ومن يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فإنه لا يضر إلا نفسه ولن يضر الله شيئا وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رب رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين خصوصا على أولهم وأفضلهم بالتحقيق الشفيق الرفيق في الغار العميق أمير المؤمنين خليفة رسول الله بلا فصل سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الناطق بالصدق والصواب الذي كان رأيه موافقا بالوحي عز الإسلام والمسلمين مزين المسجد والمحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه
وعلى كامل الحياء والإيمان جامع القرآن الذي تستحي منه ملائكة الرحمن المبشر بلسان الرسول صلى الله عليه وسلم متواترا بدخول الجنان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى الأمير الولي الرضي صاحب العدد القوي أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى عميه الشريفين المطهرين من الأدناس سيد الشهداء سيدنا الحمزة وسيدنا العباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى سيدي شباب أهل الجنة قرة أعين أهل السنة سيدنا الحسن وسيدنا الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى جميع الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. الله الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرضا، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، والسلطان المسلم ذل الله في الأرض، من أهان سلطان الله في الأرض أهانه الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأجل وأتم وأعظم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. हज़रात एक मिनट तशरीफ़ रखें, तशरीफ़ रखें।